السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حبيباتي مساء الخير، ان شاء الله تكونوا لاباس وتكونوا بصحة جيدة. جات لكم ام عبد الرحمن بفيديو جديد، فيديو كله نشاط وحيوية. رايحين نخدموا مع بعضنا البنات بدرون مطروز طرز الشعرة، ورايحين نخدموه مع بعضنا perlage راقي جدا جدا جدا. دخلت عليه les couleurs الراقية اللي تخرج عليه وخلاص. المهم حبيباتي تبعوا الفيديو للاخير باش تستفادوا. هذه القناة شوية راني مهمشتها، راني مانيش متهليه فيها بزاف. الا لقيت فيها دعم ان شاء الله نولي كل اسبوع نحط لكم فيها فيديو باذن الله، هي تطلع تاني كيما القناة الاخرى. اللي ما تعرفنيش انا ام عبد الرحمن وهذه قناتي. OK حبيباتي، المهم هنايا حطيت وحده تاع لوزه، ماشي لوزه، بياره، وحطيت هادوك الاخر داير ساير داير عليهم. و donc رايحة نعمر الريشة تاعي هذه بهاد العفسة، 4 تاع cassis و3 cristal numéro 4 هكذا. طريقه سهلة مهله البنات، هذه تاني راهي روعه البنات في الخدمة كي تعاونوا رواحكم بهذه الطريقة. تما ريشه تحطوا فيها pierre، ريشه تحطوا فيها كيما هكا، ريشه هكا، ريشه هكا، وانتم منحين عليكم هكذا. voilà المهم هنايا كل حاجة واش حطيت لها. كيما هنا راني مشيت بهذا الكريستال. اللي لحقت معنا لحد الان تاع la vidéo مازالت ما حطيتش ال j'aime، نقول لك حطي ال j'aime باش يستفاد الجميع. هنا حطيت 3 couleurs claires، 3 couleurs mat كيما راكم تشوفوا هكذا. هنا هذه تاني راح نديرها نعمرها بهادوك ال cassis وزوج 3 حبات من ال cristal couleur واحدة اخرى. تما هنا راني درت ال mauve clair و mauve foncé، mauve mat و mauve foncé هكذا. هادوما les couleurs اللي دخلت بزاف، راني ما دخلتش هادوما les couleurs اللي دخلت برك، راني ما دخلتش بزاف des couleurs plus الاخر les strass هكذا. voilà هنايا كيما عودتكم كي تعود عندي لوايه toujours ندور عليها بال cassis كيما راكم تشوفوا. التقنيات اللي فيها البنات بزاف بزاف ساهلين، تقدر اي وحده تخدمها. اللي حب الشاركه البنات في الدورة التعليمية عن بعد نقول لكم تواصلوا معايا عبر الواتساب. رقمي تاع الواتساب هو 06 64 62 19 60، 07 06 64 62 19 60. هذا هو رقمي الوحيد تاع الواتساب. تسمى اللي حبت تدخل عندي تتعلم في الواتساب نقول لك مرحبا بك. هنايا راني قاعدة نخدم في لونجاسات هادو وحده فوق خوتها كي شغل on dirait قشور حوت. voilà هكذايا. المهم انا واش عندي سلعه حطيت. هنا راح ندير les strass، جاني vide شوية راح نمشي عليه les strass. ونقصوه voilà. نديرو بهذه الدربوكه فيها لازم كديريها على 4 البنات باش تجيكم واقفة. هنايا هذه البياره. المهم انا عمرت واش عندي. Donc هذا ثاني دوك هذا le tour دوك نعمرو، نعطيكم كيفاش ديروه بطريقة سهلة ويجي bombé ويجي هايل. انتظروا البنات الفيديو للاخر، تبعوا الفيديو للاخر باش تشوفوا كيفاش جا واجد هذا البدرون. جا ما شاء الله بصحة مولاتو. نقول لكم من هذا المنبر تلبسيه اختي بالصحة والهنا. هنا نحطو وحده كريستال ونمشيو بال cassé. ال cassé ما على باليش الا درت 5 ولا 6، المهم من 6 وطلع normalement. هاي كيما قلت لكم 6. انا نحط في الصحن ونهز، شوفوا يدي البنات زيما هكذا ونهز. هكذا ونبقاو نفس الحكاية حتى نكملوا اللوايه تاعنا هذه. شوفوا البنات كيفاش جا ما شاء الله. المهم حبيباتي اللي وصلت لحد الان تاع la vidéo مازالت ما حطيتش ال j'aime، نقول لك حبيبتي حطي ال j'aime، اشتركي في هذه القناة، هي تاني راني نحط لكم فيها حوايج ملاح. كي توصل 1000 مشترك ان شاء الله نولي ندير لكم فيها لايفات نطلعوا فيها السوايع، هي تاني تولي قناة منها من الاخرين. هنا تاني هذه راح نعطيكم لكم كيفاش نعمرها. المهم نعطي لكم من كل حاجة شوي شوي. Voilà هكذا انا درت 3 couleurs، دوك نزيد ندير des couleurs واحد اخرين. هنا درت ال clair، وها هو البنات البدرون تاعنا كيفاش جا واجد. بدرون راقي جدا، تعمارو في ال bombé كما راكم تشوفوا. شوفوا البنات شحال راهم chargé، جا ما شاء الله. La couleur، خدمة، كلش اتقان، finition، كلش فيه مليح. هذا هو من الفوق للتحت نفس الخدمة. هذا الجهة السفلية، donc هذه من الصدر وطلع. المهم هذا هو البدرون تاعنا تاع نهار اليوم، هذه هي الخدمة تاعنا تاع نهار اليوم. ما تنساوش البنات دعم المقطع ب j'aime، اشتراك اللي ما يعرفش هذه القناة يشترك فيها ويفعل زر الجرس باش يوصلكم كل جديد. وصلوها ل1000 مشترك باش نزيدو نولي نحط لكم فيها اكثر واكثر واكثر.